ومن بعد ما حمرت السميد، قلت لكم السميده اللي حمرتها الطريقة ديالها سهله، تحمريها. جبت ثلاثة البيضات، غادي نحاول هاد ثلاثة البيضات غادي نزيد لهم واحد الكاس السكر سنيده. كل واحد كان اللي يبغيها حلو بزاف، كان اللي يبغيها ناقصه. وغادي ندير شوية د la vanille وغادي نضربهم بالضراب العادي ونزيدو نكملو. غادي ندير واحد القرصه ديال الملحة شويه، غادي نزيد واحد الكاس تاع اللوز مطحون وغادي نخلط الجميع. وغادي نزيد الزيت، غادي نبقى نزيد الزيت بشوية وكنضرب بشويه. شحال ما درتي الزيت تبقاي تضربيها مزيان باش تطلق.